تعتبرهم كيفاش تشوفهم انت اليوم؟ تشوفهم يمثلوا اكثر حلفاء ولا منافسين ليكم؟ لا، انا نشوفهم حلفاء، ما نشوفش منافسين. أنا في تونس ما ثماش احزاب منافسين، احنا كلنا حلفاء. الاحزاب تخدم مع بعضها. تونس حاجتها بتكامل، حاجتها بوفاق ما بين كل التونسيين باش ننهضوا بالبلاد، خاطر احنا قبل كل شيء نحبوا بلادنا تقدم. ما تنجمش تقدم بلادنا اذا باش نقعدوا نتعاركوا، اذا كل حزب يتعارك مع الاخر وكل واحد ينافس فيه وكل واحد يحب ياخذ البقعة هذه ويحب يقعد ينتقد في الصباح لليل، ما حتى نتيجة. يلزم نكونوا ايجابيين، يلزم نكونوا واقعيين، ولازم نعرفوا اللي الاهداف نتاعنا هي تطور تونس، واهداف نتاعنا هي النمو نتاع تونس، واهداف نتاعنا هي المواطن التونسي اللي يلزم تو قاعد المواطن التونسي عايش في ظروف صعبة. نشوفوها في الجهات، ناس جعانين، ناس ما عندهمش خدمه، ناس عايشين في البرد، عايشين في الثلج، معناها واحنا قاعدين نتعاركوا ولا حكاية فارغة. يظل لازمنا نتحدوا اليد في يد الناس الكل وننهضوا بالبلاد هذه. باهي، انتم ائتلافكم او اندماجكم مع احزاب وطنية يشمل احزاب تكونت بعد الثورة، واغلب باعثيها وبعض باعثيها قادمين من تجمع دستوري ديمقراطي الى اخره. نجم نقولوا معناتها اليوم ما عندهمش رصيد نضالي ضد النظام السابق، مثل الاحزاب اللي تكونت ترويكا اللي صوت لها الشعب، نجم نقولوا بالاغلبيه. اليوم كيفاش تنجموا تخطوا، كيفاش تخطوا باش تاخذوا منهم اصوات؟ كي تحسب انت الترويكا اليوم قداش لمت اصوات، كي تحسبهم الكل قداش لمت اصوات؟ لمت 1,800,000 ولا 900,000 صوت. الترويكا الكل الكل في الكل. قداش ثم من تونسي؟ ثم اللي صوتوا ثم 8 ملايين تونسي. وينهم الاخرين؟ كي تنحي انت حط خويا نحط 2 ملايين، قعدوا 6 ملايين تونسي، وينهم الاخرين؟ صوتوا الاحزاب اخرى. والاصوات في الانتخابات تشتت، خلات اللي الاحزاب الاخرى جابت ما جابتش، ما عملتش التعبئه اللازمة. ويلزم يكونوا توا الخطاب نتاعنا للمواطن التونسي يخلي اللي باش كل الاحزاب الاخرين هذوك اللي ما جابوا، ما نقولوش ما جابوا حتى شيء، معناها اللي جابوا اقلية يوليوا يكونوا موجودين اكثر في الساحة باش يستقطبوا ك 6 ملايين اصوات اللي قاعدين. وقتها تنجم تعمل تعادل في وتوازن سياسي.